تموت الحياة وتبقى الفتيات، pardon، وتبقى الذكريات. بصراحة الحياة بلا طفلات، pardon، je suis désolé، le trac، le final. بلا فتيات بحال السروال كبير بلا سمطة. زير السمطة السي محمد، حشومة. حنا الحمد لله دابا في عصر la vitesse، السرعة. الدريه كتشوفها الصباح، في العشية كتصيفط لك message SMS: recharge-moi s'il te plaît. وكنمشي نجري نشارجي ليها وكنتسلف ونتكلف وكتعيط لعبد القادر. فاش جيت رجعت الهضرة في راسي لقيت انا هو المنتج بين عبد القادر وبوشرة. دابا الا بغيتي دير علاقة على الاقل خصك 100 درهم ديال ال recharge يوميا. الو فينك؟ انا في الدورة الاولى ديال دربكم، يلا جي عندي 20 درهم. الو فينك؟ انا دابا في الدورة الثانية ديال دربكم، يلا وبالي 30 درهم. الو فينك؟ واش انا درت معاك الدورة الاولى ما جيتيش، الثانية ما جيتيش، واش غنسقطوا هنايا؟ ودابا معنا الله يخليك، وان رصيدكم غير كافي لانجاز هذه المكالمة. إن رصيدكم غير كافي لإنجاز هذه المكالمة. في الإشهار كتقولوا لينا درهم للدقيقة. I'm so I'm sorry، I'm sorry. عرفتي الدريات اش ولاو كيديروا l'anglais؟ دابا الدريه اللي بغات تشوفك تتقول لك شوف غنشوفك Monday ولا Tuesday ولا Friday، وجا الساتي وزادنا العالي داي. Samedi soir، اجي العفيريتات علاش كديروا معنا samedi soir؟ والهالي داي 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 الهالي داي داي وكاع سر وكاع وهذاك الزين العزيز وفي ولاد حريزه مكتوبي وسرفر. هاد سرفر هي كلشي في ال disque، الا ما فهمتيهاش ما تفهمش ال disque حتى. وكاين واحد النوع ديال الدراري كيشوه الدريه في العلاقة، كيمشي حتى لحدا دارهم وكيرسم قلب كبير، فلان زائد فرتلانه تساوي amour pour toujours، وممنوع رمي الازبال وشكرا. حتى حنا الدراري عندنا شي دخلات في شكال، كتجي عند الدريه ما عرفت فين شفتك حبيبه. السمين اللي قالت لك سبحان الله العظيم بحال سميت الوالدة الحبيبة. OK وتيجي خطيبه وتيخلط لي نيفو مع وجهه، مالك؟ ما حملنيش على بونت كنت غنحيدها ليه. دابا الدريه كنتلاقاو مع العالي داي samedi soir، كتمزكوا العالي داي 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 العالي داي داي وكاع سار وكاع وداك الزين العزيز وفي ولاد وسرفر اللي مسخوطه الساتي ما ندبر على هاد السرفر. سرفر عالم دن دن هذا الشعبي في شكال عندنا هنا. كدوز معاك عام كتبدا تصنت كل مرة أشوفك فيها ببقى نفسي أيوة يعني لا. كتضرب معاك عامين 3 سنين كتبدا تصنت بلا حب بلا وجاع قلب سفاح فوق سوحلي سكنوح مصطفى. مشكلة هذا الشيء ديال الدرية. 4 سنين كتبدا تكبر الدريه صافي كتكثروا في العلاقة صافي الدريه كتقلب الاغنية المغربية شاف فيا ضحك وزاد وخلى دمعي هواد ما بين الغادي واللي جاي ما بين الغادي واللي جاي. وكاين واحد النوع ديال الدريات une fois توقف معاه تشوفك اش لابس، الا كان الصباط assorti مع السروال والقميجه كتقول هذا ولد البلاد خبز وبراد ما غنصور ما عنده والو. اما الا كانت قميجه في الوردي سروال في القصبي سبرديله في الصفر، هو ده ايوا ده هو ده الحب الحق، بوسبرديله صفرة ايوا قميجه وردية ايوا وسروال في القصبي أيوة. ما حملنيش على بونت كنت غنحيدها ليه. كاين واحد النوع ديال الدريات عزيز عليهم الفرشة، حتى كتكون داير معاه وكدوز ماماها ماما هو اللي قلت لك عليه شتيه كاع ما assorti ال victime، وماما تا هي تتم جاية والله يرضي عليكم اولدي. الله يواتيكم الخير، بنتي راه درويشه، بنت الاصل. والله انا في الصراحة وليت تفاجات، عمر بنتي شتا واقفة مع شي واحد. حتى انا خالتي تفاجات، بس الاولى وقفات معايا. قلال بنات الاصل وبنات بس بحال هكا. نصيحة لكم الدراري، ها الدريه كاع اللي تجي عندك وتقول لك راني دويت الماما عليك، قلب 6 9، حيت غدا غادي تجي عندك وتقول لك واش دويتي لماماك عليا، وتوليو في داها وداها، والله ما خل وداها وداها. كاين واحد النوع ديال الدريات عزيز عليهم العصا، كتلقى النهار كامل ويجر فيها من شعرها. تي زيدي بلا ما تنيرفيني، زيدي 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 راه غنديرونجا. وتجي تسولها تقول لك ما يضربني الا كيبغيني. يضربني الا كيبغيني. stop، لا للعنف ضد النساء. ما تقش بلادي، ما تقش ارضي، ما تقش ولدي الصغيور، ما تقش الخادمات، ما تقش. اي ضفاري ولاو حالتهم مشكلة، اي لا مشكل. I'm so sorry. انا جاتني واحد الفكره، علاش لي ما نشدوش هاد الجمعيات كاملين ونجمعوهم في جمعية وحده ونسميوها جمعية اجمع يديك الباسل. ميرسي.